السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم سداسي الوردة البارزة اللي احنا شايفينها الجميلة دي لتكوين مفرش سرير أو بطانية بيبي، وخصوصا مفارش سرير العروسة طلبتوها مني كتير. حابة إن الفترة دي نقدم موديلات كتيرة خاصة بمفارش سرير العروسة. وحدتنا النهاردة 3D بارزة زي ما احنا شايفينها، واحدة سهلة إن شاء الله، إن شاء الله كمان تكون سهلة وبسيطة عليكم لكن جميلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. فضلا الله يسع عمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بنستخدم في المفرش النهاردة إما إنك تستخدمي لون واحد وهو الأبيض طبعا، وهو بيكون خاص بمفارش العروسة، أو إنك تستخدمي 3 ألوان أو أكثر أو أقل على حسب ما أنت حابة. يعني ممكن تستخدمي البينكات، يعني البامبي مع الموف مع الكشمير مع الزيتي، ممكن يدخل في النص معاهم. وممكن الألوان طبعا اللي أنت حابة إنك تكونيها كلها تدمجيها مع بعض وتعملي كل شكل سداسي بلون وردة مختلف. زي ما احنا شايفين احنا بنشتغل على وردتنا هنا بتقنية معينة او بطريقة معينة، وان شاء الله تكون سهلة عليكم. ده بيكون ظهر الوردة وده بيكون وشها زي ما احنا شايفين. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنحتاج طبعا يكون معانا ماركر او دبوس او اي خيط مختلف بحيث ان احنا نعرف اماكن الشغل اللي بنشتغل فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. عاوزة اقول لكم على حاجة، عندكم اختيارات. انا اشتغلت الوحدة هنا بغرزة العمود بلفة كلها، يعني الاطوال زي ما احنا شايفين للزهرة كلها بغرزة العمود بلفة. في امكانك تشتغليها بغرزة الحشو بنفس الطريقة اللي هنشتغلها، او بغرزة النصف عمود زي ما احنا بردك هنشتغل. يعني تقدري طول او ارتفاع الزهرة اللي هي طبعا زي ما احنا شايفينها هنا، او السداسي نفسه، تغيري من غرزة الحشو لغرزة النصف عمود للعمود بلفة. هنشتغل بغرزة عمود، فهرتفع بسم الله الرحمن الرحيم. عندي كده على الإبرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4. أول سلسلة هبتدي أشتغل فيها الأعمدة بتاعتي أو بقية الأعمدة بتاعتي كلها، أما ال3 سلاسل دول فبعتبرهم أول غرزة عمود بلفة موجود عندي. هدخل داخل السلسلة دي وهكون 11 غرزة عمود بلفة، بالإضافة لل3 سلاسل بيكون معايا 12. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا كده حلقتين، بسيب 1 2 3، وفي أول سلسلة عندي بدخل أسحب الخيط وأخرج. عندي على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من 2، بتبقوا 2 بلف الخيط وأخرج منه، يبقى كده 1 2 في نفس الحلقة، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. الله أكبر، الله أعظم، والعزة والدوام لله. هنفصل يا بنات للصلاة ونرجع تاني. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد ما اشتغلنا 12 غرزة عمود بلفة، هبتدي بقى في المرحلة اللي جاية اشتغل على الحلقة الخلفية من الغرز. انا عندي هنا اول عمود بيكون 1 2، دي تالت سلسلة ارتفاع. هبتدي الف الخيط على الابرة وبعد 1 2، تالت سلسلة باخد بس يا بنات الحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة. يعني بصوا انا عندي هنا حلقتين فوق كل غرزة اهي، الفرونت لوب والباك لوب، الحلقة الأمامية والحلقة الخلفية. لما باجي أشتغل ما بشتغلش على الحلقة الأمامية، بشتغل على باك لوب الحلقة الخلفية. تمام. هلف الخيط وبعد 1 2، تالت سلسلة ارتفاع اهي، باخد الحلقة الخلفية منها اشتغل فوقيها 2 عمود بلف 1. وفي المرحلة دي أول عمود عندي هبتدي أضيف ليه الماركر علشان أعرف أن المكان طبعا اللي أنا ابتديت منه في السطر الجديد ايه. كمان مرة في نفس الفراغ هو خلي معايا خيط البداية اخفيه معايا. انكريز تزايد، يعني بشغل على كل غرزة مرتين. تاني بكرر، عندي هنا العمود رقم 2 في حلقة أمامية ماليش علاقة بيها، في حلقة خلفية الباك لوب بدخل فيها واشغل انكريز تزايد، يعني بشغل 2 عمود فوق العمود دوت 1 2. بكرر، بسيب الأمامية زي ما احنا شايفينها اهي، وبروح للباك لوب الحلقة الخلفية واشغل فوق كل فراغ يقابلني لغاية ما اوصل لنهاية ال 12 عمود. كل عمود منهم بشغل فيه 2 عمود بلفة لغاية ما بخلص الدوران بتاعي وارجع تاني للماركر مرة تانية.
كده احنا خلصنا السطر رقم 2 واحنا شغالين مستمر حلزوني، يعني ما قفلناش بمنزلقة ولا بأي حاجة. هشيل الماركر وابتدي اشتغل. السطر ده بردك لسه عندنا فيه تزايد، بس التزايد المرة دي هيكون اول غرزة. بردك كل شغلي على الباك لوب، بسيب الحلقة الامامية وبروح للحلقة الخلفية الباك لوب. اول غرزة بشغل فوقيها غرزة واحدة بس، وتاني غرزة هي اللي بيكون فيها التزايد في السطر بتاعنا رقم 3. يعني عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية نهاية السطر. اول واحدة اشتغلنا واحدة زي ما احنا شايفين، تاني واحدة بسيب الامامي واروح للخلفي الباك لوب واشتغل انكريس تزايد واحد، كمان مرة في نفس الفراغ 2، وهكذا عمود عمودين واحد، كمان مرة في نفس الفراغ 2. يبقى احنا عندنا هنا عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية ما بوصل لنهاية السطر. كده بكون وصلت لنهاية السطر. ابتدينا ب12 وعملنا تزايد على كل الغرز، بقى معايا 24، وعملت تزايد على الغرزة رقم 2 بقى معايا 36 غرزة عمود بلف. في المرحلة دي هبتدي بقى ايه اكون الشكل البارز دوت 3D بتاع الوردة بتاعتي. من نفس المكان اللي انا فيه هرتفع بسم الله 1 2 سلسلة، وهجيب شغلي بالشكل ده. عندي هنا زي ما احنا شايفين بردك في حلقتين، حلقة امامية وحلقة خلفية. بردك يا بنات هشتغل على الباك لوب الحلقة الخلفية، بسيب السلسلتين والف الخيط على الابرة وهروح لاول غرزة عندي، بسيب الحلقة الامامية وبروح للحلقة الخلفية ابتدي اشتغل عمود بلفة واحد. وعلى كل غرزة تقابلني في الباك لوب بشتغل عمود بلفة واحد، يعني في الحلقة الخلفية بشتغل عمود بلفة واحد. كده بقى معايا، يعني هنرجع تاني يكون معايا 36 غرزة عمود، لاني بشتغل عمود واحد بس على كل عمود. 1 2 3 وهكذا بكمل 4 لغاية ما بوصل لفين يا بنات. انا لما همشي كده بصوا بالشكل ده واضح، بمشي على الحلقة الخلفية اللي هي طبعا بالنسبة للوش الشغل هي الامامية، تمام. بمشي كده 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 كده، امشي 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 لغايه ما وصلت للمكان ده اهو اللي بيكون عندي بدايه السطر. هوصل لغايه المكان دوت وارجع لكم، لاني هبتدي اشتغل على الحلقات اللي احنا كنا بنسيبها وهي واضحه عندنا زي ما احنا شايفين. هكمل عمود على كل عمود يقابلني لغايه ما اوصل للماركر تاني وارجع لكم. كده ده رقم 34 35 36 هي اللي بيكون فيها الماركر بتاعي. كده بكون وصلت ل36 غرزة بتوعي. بصوا لما بعدل بقى الشغل بتاعي كده على الوش اهو، بعدل الشغل كده، شايفين الحلقات اللي عندي ان دي اخر غرزة اشتغلتها، الحلقات اهي. هنبص نلاقي معايا 24 و12 هن الحلقات دي اللي هما طبعا السطور بتاعنا اللي كنا بنشتغل. هبتدي اشتغل على كل حلقة منهم عمود بلفة واحد، يعني انا مستمرة بلف الدوران الحلزوني بتاعي كله فوق الحلقة دي اللي بتكون باينة عندي يا بنات اهي واضحة. يعني انا حاولت اشتغل باللون ده، حسيته اوضح لون يكون باين معاكم. في الحلقة دي بشتغل عمود بلفة بالشكل ده مستمر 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 لغاية ما بوصل لأول غرزة اشتغلناها خالص عندنا في السطر الأول. بكمل بقى بالشكل دوت زي ما احنا شايفين اهو. بصوا حتى لما بقفل اهو هشتغل بالشكل حلزوني على كل الحلقات اللي تقابلني لغاية ما بوصل لأول غرزة. وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر خالص او في نهاية الوردة بتاعتي بيتكون الشكل الحلزوني الدائري ده زي ما احنا شايفين. طيب في النهاية ببتدي بقى اقص الخيط. هسحب الخيط كده من الحلقة دي وبعد كده ابتدي اقصه بإبرة التنظيف او بإبرة تكون فتحتها تسمح بدخول الخيط. هبتدي ادخل الجزء دوت داخل الشغل بالشكل ده. طيب باقي عندي بقى ان انا اقفل الجزء المربع بتاع المربع، وفي الداخل طبعا ببتدي ايه انضف الشغل بتاعي. طيب
دلوقتي علشان نبتدي بقى المربع بتاعنا، بنشوف عدد الغرز اللي احنا ختمنا بيه السطر الاخير ونقسمه، عفوا الشكل السداسي، نقسمه على 6 لو هنعمل شكل سداسي زي هنعمله مع بعض النهارده، ولو حابينه شكل مربع بنقسمه على 4. يعني احنا ممكن نكون من الشكل دوت مربع، ممكن نكون شكل سداسي زي ما احنا حابين. لو هتعمليه مربع بتقسمي على 4 مرات، لو هتعمليه سداسي بتقسمي على 6 مرات. احنا معانا 36 و6 في 6 ب36، يعني كل زاوية هتاخد معانا 6 غرز. هبتدي بسم الله الرحمن الرحيم، بسيب مسافة من الخيط وابتدي هقفل عقدة بداية وعلى الإبرة على طول. شايفين بقى المكان اللي احنا آخر مكان عندي هنا اهو، ده المكان اللي انا كنت بشتغل فيه وانا رايحة، مش وانا راجعة داخل الحلزون. تمام. هبتدي الغرزة الاولى عندي اهي، الحلقة اللي احنا كنا سايبينها من تحت دي هي اللي انا كنت شغالة فيها العمود. هلف الخيط على الابرة، انا طبعا عملت عقدة وخليت العقدة عندي على الابرة الحلقة. بلف الخيط، بدخل فراغي الاول، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. بالشكل ده بكون ايه، عملت غرزة عمود بلف على الطاير. كمان مرة في نفس الفراغ هكون كمان عمود، كمان مرة في نفس الفراغ هكون كمان عمود، يبقى 3 عمود، وهاخد 3 سلسلة، 1 2 3، وفي نفس الفراغ هو كمان هشتغل 1 2 3. ولو حابين تخلوهم 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود مفيش اي مشكلة. طيب بعد ما اشتغلنا بالشكل دوت، اشتغلت على الغرزة الاولى 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة، هروح ل5 غرز جايين بشتغل فوقيهم عمود بلفة 1 كده 1. عفوا بس انا هنا ممكن اكون اشتغلت 2 عمود بس. تمام معلش هنرجع، انا محتاجة بس ايه عمودين علشان لما نيجي نشبك يا بنات يكون معايا العدد متساوي كده. 1 2 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2، ونرجع نشتغل بقى 5 عمود على 5 فراغات. 1 2 3 4 5. كده اشتغلت اول زاوية موجودة عندي. طيب الغرزة رقم 6 بتكون عمودين 3 سلاسل عمودين، في نفس الفراغ 1 2 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ هو 1 2، تاني برجع اكرر 5 عمود 1 2 3 4 5، فوق كل غرزة منهم 1 دبل كروشيه عمود بلفة 1 2 3 4 5 زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. نرجع تاني رقم 6 بيكون في زاوية 2 عمود 1 2 1 2 3، وفي نفس الفراغ هو 1 2، وبكرر على مدى طبعا الشكل السداسي بتاعي. الغرزة رقم 6 بشغل فيها 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، وبعد كده 5 عمود بلف فوق 5 فراغات، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنفس المكان اللي ابتديت منه. هكمل وارجع لكم. وفي النهاية زي ما احنا شايفين بتكون اتكون معانا الشكل السداسي. في اول غرزة اشتغلتها بدخل وبقفل بغرزة منزلق، بسحب الخيط واخرج وبسيب 10 سنتي، وببتدي انضف الخيوط بتاعتي. زي ما احنا شايفين بيكون طبعا الشكل السداسي زي ما احنا شايفينه. ببتدي اشبكه في كل الوحدات الموجودة عندي، وزي ما قلت لكم ممكن الوحدات تكون كلها بلون واحد، وممكن تعملي مزيج ما بين مجموعة الوان طبعا قريبة من بعضها، او تكون من درجة لون واحد. زي ما احنا شايفين بتكون وردة 3D بارزة، ممكن تحطي حتى لولي في المنتصف هنا وتزيني. طيب طريقة التشبيك، لما باجي اشبك بغرزة المنزلقة بجيب الوشين على بعض وبشبك من خلف الشغل.
يعني من ظهر الشغل يا بنات بالشكل ده. هجيب الخيط نفس درجة الوحدة اللي بشبك بيها هي. هاجي هنا من تحت الزوايا بدخل اسحب الحلقة، اعمل عقدة بداية واسحب الحلقة دي وارتفع سلسلة بالشكل ده. لما باجي اشبك بيكون عندي كل وحدة فيها الغرز بتاعتي فيها ضلعين، حلقة امامية وحلقة خلفية، وهنا بالنسبة لي حلقة امامية وحلقة خلفية. اما هاجي هشبك هاجي هنا عند الغرزة الاولى اهي، دي تقريبا اهي، بدخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب مع الحلقة الخلفية الباك لوب من الحلقة اللي في الخلف، اسحب الخيط واخرج من الاتنين ومن الحلقة اللي عندي على الابرة. الغرزة اللي بعدها الحلقة اللي قدام وشي على طول مع الحلقة اللي بعيدة عن وشي اللي هي بتكون الناحية التانية على طول، اسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي على الابرة لغاية ما بخلص عدد الغرز معايا بنفس الطريقة. زي ما اتفقنا مع بعض تعملي المفرش كله بلون واحد او من درجة لون معينة، بتاخدي كل درجاته او تدريجاته او اي مجموعة طبعا الوان خاصة بالشقة بتاعتك، بتبتدي تعملي المفرش على الاساس ده لغاية ما بوصل لمكان الزاوية التانية بالشكل ده. اسحب الخيط بتاعي بالشكل ده. لما باجي اشبك خلاص، بصوا يا بنات بقى خلاص بعد التشبيك بتكون الوحدات بتاعتي مشبوكة بالشكل دوت، وكل اللي باين منها الحلقة اللي انا كنت سايباها من هنا ومن هنا، والخط اللي في المنتصف دوت مسطح مفيش اي بروز من فوق زي ما احنا شايفين. بتكون دي وحدتي او وحدة مفرشنا النهاردة، مفرش من مفارش العروسة. وزي ما قلت لكم نقدر نحط داخل الوردة دي لولي زي ما احنا حابين، ونقدر نعملها بلون واحد او باكتر من لون، وممكن كمان تكوني منها بطانية بيبي. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضل ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولو عندكم اي استفسارات اكتبولي وعلى راسي من فوق اعيد اي حاجة انتوا حابينها.